نطيت على طول بهدومي. نطيت على طول بهدومي في الميه. نزلت هنا، هي كانت الست على اخر الست كانت واقفه هنا بالظبط كده بين الشجرتين. كان ترند لانه هي حتى كان في كاميرا كاميرا مراقبه في الشونه اللي هناك دي. بالظبط. فهي جابتها. هي جابتها، كانت واقفه هنا وكان في ماشي. كانت واقفه هنا كده بالظبط على الحته دي. هي اما نطت قدام كده هناك كده بالظبط. انا لما جيت من هنا جيت نطيت على طول هناك. ما طلعت بقى جبتها من تحت. كان هي فقدت الوعي، كانت هي فاقده الوعي في الحاله دي. انا كان عالي البحر، كان الميه كانت عاليه يوم دي، عشان كده كان الناس كتيره واقفه في الجنب ده والجنب اللي هناك وكله عمال يتفرج. في الوقت ده الطريق كان مسدود. انا جيت، فهو كان كله عارف. الحمد لله جبت الست من تحت الميه. زي ما احنا واخدين في فرقه الانقاذ بنمسكها من تحت الدقن كده عشان مش يحصل لها حاله اختناق واحنا ماسكينها. رفعتها على صدري. في الحاله ديت انا كنت انا جاي جري برضو وما نزلت الميه تحت بنفس وكده، فالواحد ده كان تعبان، بس انا لياقتي البدنيه عاليه الحمد لله. رفعتها على صدري. لما الناس شافتني قالوا لي انت هترجع بيها ولا هتمسك في الحبل؟ قلت لهم لا هرجع. الناس اللي هم كانوا عارفين ان انا بروح اخد دوره وكده وكانوا متابعيني، يعني اللي كانوا بيشجعوني على الحاجه دي. فانا رجعت بيها بقى، عديت بيها البحر. قبل الجسر هناك ده بمتر ونص كده او بمتر كان في واحد نزل عشان محفظتي كانت عايمه على وش الميه. لما محفظتي عايمه على وش الميه وانا بسحب الست لورا، كانوا الناس بيقولوا لي محفظتك. انا مش كان همي على المحفظه، كان همي اطلع الست بسرعه علشان اعملها اسعافات اوليه، لان هي كانت فاقده الوعي، كان لا قدر الله ممكن تموت فيها او حاجه زي كده. وضح لنا، انت رميت موبايلاتك هنا تمام؟ انا صوتي واضح شويه. انت رميت موبايلاتك تمام وبعدين نزلت هنا. ده حوالي عمق قد ايه؟ هو من زي ما احنا واقفين كده لاول الميه 6 متر، غير تحت في الميه متر او 2، يعني حوالي 7-8 متر. غويط البحر دي هنا في الجنب، اما تحت في نص البحر غويط 3-4 متر غويط. انا ما عديت بيها غويط، مش كان تحتيها حاجه، بس انا كنت زي ما انا متعود ضربات رجلين شغاله من تحت وعديت بيها. عندي هناك في الحاله ديت الواحد كان نط عشان محفظتي كان فيها متعلقاتي كارنيهات وكده وفلوس. نزل جابها وجالي هناك. في الحاله ديت في احدى شعب مرجانيه مسكت في رجلي زي الحبل كده. في الحاله ديت انا الست خلاص، هو عبال ما وصل لي كنت انا طلعتها على الجسر، الناس خدوها مني. عبال ما فكيت رجلي طلعت لقيت الناس بيقلبوا فيها على الارض، فانا طلعت زعقت سيبوها مش حد له دعوه. انا خدتها انا وقمتها على جنبها. وبعد كده جيت راح قلبها على ظهرها علشان اعملها اسعافات اوليه. في الحاله ديت انا فتحت فمها. ماشي، انا فتحت فمها عشان ان كان في اي متعلقات اي حاجه دخلت في بقها. عملت صبعي طريقه خطافيه زي ما احنا واخدين في الاسعافات الاوليه، ومدته في بقها عشان بحيث لو في حاجه. في الحاله دي رفعت راسها لفوق كده علشان مجرى الهواء يكون مفتوح. جيت فاتح فمها وكاتم مناخيرها اللي هو الانف، وجيت راح واخد نفس عميق وجيت راح نفخه اللي هي اسمها قبلة الحياه. لما اديتها قبلة الحياه هي رجعت ميه في وشي بعد ما خدت النفس وفاقت. ففي الحاله ديت قلت لها اديكي قبلة تانية نفس تاني. قالت لا انتوا طلعتوني ليه؟ مش سبتوني اموت ليه؟ انا في الحاله ديت انا مش ركزت في كلامها، انا كل اللي في دماغي اللي هي انا فوقها ان كانت عايزه نفس تاني اديها. في الحاله ديت انا قعدتها وسندتها بايدي كده من ورا. لما اجت قلت لها اديكي تاني نفس، قالت لا. اجى الناس لما لقوني بقى هي خلاص، قلت لهم اطلبوا الاسعاف. انا قلت لهم اطلبوا الاسعاف. قالت في توك توك. قلت لهم اطلبوا الاسعاف. قال لا توك توك اسرع. ماشي، انا شلتها وحطيتها في التوك توك. في ناس خدوها بقى وراحوا بها المستشفى. انا في الحاله ديت الناس اللي هدومي كانت مبلوله ميه كلها ميه، ولفيت من هنا بقى. قابلوني اهل الحته واهل المحلات يشكروني ويحضنوا فيا.
انت بطل، مش حد نزل، انت والله ب 100 راجل، انت شهم، وانت ده انا بيشكروا فيا يعني. الحمد لله الشهامه خدتني وزدت ثقه في نفسي اكتر من الاول، لان انا اول مره اقدم حاجه زي كده لمركز ومدينه الحسينيه ولاهالي الشباب برضو. انا اللي مزعلني كان في شباب كتير واقف من الجنب ده والجنب التاني وما حدش راضي ينزل. مش حد راضي ينزل اللي هو يجيب الست، يعني كان المفروض حد ينزل يجيب الست حتى يطلعها الناحيه دي ما كان في حبل، او ينزل معايا. هو الناس بتقول احنا مش بنعرف نعوم علشان ممكن نغرق او ممكن يتعمل فينا حاجه. هو فعلا انا لما نزلتها هي كانت لسه بتحرك ايديها، يعني خلاص انا خبطتني في وشي، بس انا متعود على كده والحمد لله انقذتها بنجاح. والحمد لله انا فخور، وفخور ان انا من مركز الحسينيه، وفخور ان انا اخدت الدوره ديت. كنت واخدها حسن حظها ان انت اصلا واخد كطالب في ثالثه تربيه رياضيه جامعه الزقازيق، ومن حسن حظها ان انت واخد دوره في الانقاذ. وانا كنت سبب، انا كنت قاعد في الورشه جاي سبب، يعني كنت قاعد مع عبد الله دي سبب. احكي لنا بقى، هي اول ما انت طلعتها فعلا قالت لك سيبوني اموت. انتوا طلعتوني ليه؟ وضربتك كمان؟ لا ده هي خبطتني وانا في الميه. خبطتك؟ مصممه ان هي تنتحر؟ لا مش هي خبطتني، هي كانت بتغرق، وعلى العموم اي حد ما بيغرق بيخبط بايديه وبيحرك ايديه ورجليه عشان حد ينقذه، او بحيث يعمل كده يعني خلاص هو بيغرق، يعني هو بيشرب ميه وبيغرق. فانا في الحاله دي ما نزلتها جبتها، هي كانت خلاص هي خبطتني خبطه في وشي، بس انا متعود، انا برضو مسكت فيها وجمدت مش سبتها لان انا متعود على كده، وخدتها ورحت على الناحيه الثانيه. الحمد لله الحمد لله. في ناس بتقول مشاكل عائليه، واللي كانت بتقول، في ناس بتقول ده هي حامل، وفي كلام كتير، بس انا ما لعند دلوقتي ما رحتهاش لان انا مش في شويه مشاغل وكده، ويعني ايه الواحد في كليه ودراسه اليومين دولت. فانا ان شاء الله هروح لها، ومش يعني مش هسيبها ان شاء الله، هروح لها عشان اقول لها على اللي حصل واحكي لها، يعني عشان هي حابين يقفوا جنبها مساعدات خيريه. مش حابب اقول كده بس انت ايه رسالتك الاخيره؟ رسالتي الاخيره انا بطلب ان يكون في مركز ومدينه الحسينيه حمام سباحه، ان نعلم اولادنا السباحه، دي اول حاجه. السباحه ممارسه جميله. قصدك في مركز الشباب؟ مركز الشباب في الساحه الشعبيه وفي اي مكان. وبطلب من ان يكون في حمام سباحه، نعلم اولادنا السباحه، ونعلم الشباب مهارات الانقاذ، اللي هي انك لما حد يغرق تعرف تنزل ازاي عشان تجيبه، وتعرف تطلعه، وتعرف تعمل له اسعافات اوليه ازاي، بحيث لو حد غرق مش نستنى الزقازيق نضرب على فرق الانقاذ تيجي من الزقازيق، يبقى في حد جاهز في المركز. حمامات سباحه صغيره يعني في القاعه، وحمام سباحه في الصالحيه. يعني اولادنا الشباب بتوعنا بيروحوا الصالحيه ترفيهيه.